السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى انكم بخير وعلى خير. فهاد الحصة ديال الميكرو ايكونومي هي الحصة سيونس 9 ديال اللي غتكون ان شاء الله غدا الجمعة، ولكن هي غدا الجمعة ان شاء الله ما غاديش نكون ديسپونيبل. دونك داكشي علاش هاد لا سيونس هادي اللي قلت لكم غتكون ديال الكوريكسيون ديال لي زيكزيرسيس ديال الفونكسيون دو بروديكتور. راه سيري ديكزيرسيس اللي عطيتها لكم. دونك غنحاول اننا لا سيونس اللي غتكون غدا الجمعة ان شاء الله انني نسجلها لكم ونلوحها لكم. دونك غنخدموا فيها لي زيكزيرسيس. دونك ديجا ليكزيرسيس 1 و 2 3 خدمنا، راه كاين في اللايف واحد اللايف. بقى لي دابا نبداو من اكزيرسيس نيميرو 4. شوفوا اكزيرسيس 4. هادشي كلشي اللي كاين في الشابتر راه كاين هنايا. soit les fonctions de production suivantes. Maintenant 4 fonctions de production. السؤال الأول قال لك déterminer les équations de la courbe d'Isocon. هذا بلا ما تجاوبوا عليه. Déterminer les équations d'Isocon pour chaque fonction pour un niveau de production qui est 0 égale à 16. Donc خاصني نفيريفيو l'équation ديال la courbe d'Isocon. Donc نبداو بالأولى. لا كونتيتي كتساوي 2 L زائد 4K كلهم عندهم غنخدمو نفس كي زيرو اللي هو 16. دونك بوغ ديتيرميني ليكواسيون ديزوكو كيما قلنا كناخدو هاد كي زيرو كيساوي بلاصتو كي، يعني غنديرو كي زيرو أو يساوي لنا 2 L زائد 4K. هادي امبليك كو 16 نعاودو كي زيرو 16 كتساوي 2 L زائد 4K. ديما ليكواسيون ديال ليزوكون خاصنا ك اف لي ال بارابور، يعني نحاول ان هاد ك نزلها بوحدها، يعني هاد 2 ال غتمشي عند 16، يعني دخلت لنا 4K كتساوي 16 ناقص 2 ال، حيت هادي بليس غتغير الاشاره ديالها اللي مشات ليه. دونك ك غنقسمو على 4، دونك 16 على 4 هي 4، وناقص 2 على 4 هي ناقص 1 على 2 ال. دونك هذه هي ليكواسيون دو لا كورب ديزوكون. دونك هذه هي الطريقه باش كنخدموها. نمشيو دابا الفونكسيون الثانيه اللي هي لا كونتيتي كتساوي ln دو ال زائد 4K. pour ln de l يعني عندي بنفس الطريقة 16. دونك 16 كتساوي ln de l زائد k. حنا بغينا k، دونك k كتساوي 16 ناقص ln de l. دونك هذه هي ليكواسيون ديال لا كورب دي زوكون. فونكسيون أخرى هذه 4L أس 2K. 4L أس 2K كونتيتي كتساوي 4L أس 2K. دونك غنديرو 16 نعاودو نديرو 16 كتساوي 4L أس 2K. حنا بغينا ك، يعني ك دابا هذا الضرب، يعني هذا تغير شويه القسمه، عطيو لنا 16 على 4L أس 2. دونك غنختارو 4، يعني ك كتساوي 4 على L أس 2. دونك يعني ان ليكواسيون دو لا كورب دي زوكون هي 4 على L أس 2. دونك الفونكسيون الأخيرة اللي هي لا كونتيتي كتساوي 8 ال ك أس 0.5. دونك 16 كتساوي 8 ال ك أس 0.5. دونك حنا بغينا ك، يعني ك أس 0.5 كتساوي 16 على 8 ال. هذا يمشي ليا التقلب، يعني ك أس 0.5 غنختزلو ب8 غتخرج لنا 4 على ال. دونك كيفاش نحيد هاد 0.5؟ خصها تبقى عندي بحال هكاكا. القاعده هي هادي، ديما كيكون عندي ك أس واحد العدد ان كيلقص واحد ان كتساوي مثلا واحد العدد ا على بي فواحد العدد في ال كيكون هكا. بغينا ك، يعني كنشدو كندير ك كنشد هذا كندير الأس ديال المقلوب
يعني كندير ا بي ال وكندير الاس ديال المقلوب ديال ان اللي هو 1 على ان وكنقسم، يعني ا اس 1 على ان وتا هذه كلها يعني بي اس 1 على ان تا ال اس 1 على ان كنفرق عليهم الاس. يعني دابا هنا شنو غنديرو نفس الطريقه، يعني ك شنو هو المقلوب ديال 0.5 هو 2، المقلوب ديال 0.5 هو 2، دونك يعني 4 أس 2 نفرق الأس، يعني 4 أس 2 على ال أس 2، 4 أس 2 على ال أس 2، عفوا نديرها 2، إلا اختزلنا ب8 غتبقى لنا 2 هنايا، يعني 2 2 2 أس 2 هادي راه إلا اختزلت 16 اختزلت ب8 تبقى ليا 2 ماشي 4، يعني ك شحال كيساوي 2 اس 2 هي 4 ال اس 2. دونك هذه هي l'équation de la courbe d'Isocon. Donc هذا pour l'exercice numéro 4. نمشيو دابا l'exercice numéro 5. كتجاوب عليه قلت لكم هذا بلاش ما نجاوب عليه. Soit les fonctions de production suivantes. هما عندنا 5 لي فونكسيون. السؤال الأول calculer les productivités marginales des facteurs L et K pour chaque fonction. يعني chaque fonction نحسبوا لها productivité marginale ديال L و K. نبدا بالفونكسيون الأولى اللي هي لا كونتيتي كتساوي 6L زائد 3K. قلنا بأن لا productivité marginale de L هي لا ديريفي ديال الفونكسيون دو برودكسيون بارابور ا L. يعني كنشتقوا هذه بارابور ردوا البال، حنا عندنا غير الجمع، ملي كيكون الجمع كنشتق هذه بوحدها وكنشتق هذه بوحدها. دونك الاشتقاق ديال 6L هو 6 والاشتقاق ديال 3K 0 حيت ما كايناش L هنا. لا برودكتيفيتي مارجينال دو K هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون دو برودكسيون بارابور ا K. 6L ما كاينش K يعني 0 و 6K K1 يعني بقى 3. نمشيو لفونكسيون اخرى اللي هي لا كونتيتي كتساوي ln دو L زائد 4K. برودكتيفيتي مارجينال دو L هي الاشتقاق ديال K بارابور ديال هاد الكونتيتي بارابور ا L. حنا عندنا الجمع يعني هذا راه 0 حيت ما كايناش هنا L، نشتقو ln دو L. الاشتقاق ديال ln دو L هو 1 على L، هي 1 على L. برودكتيفيتي مارجينال دو K هي الاشتقاق بارابور ا K. ln دو L 0 حيت ما كايناش K وهذه 4. دابا الفونكسيون الاخرى ك كتساوي 4 ال اس 2 ك. لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال هي لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون بارابور ا ال. دابا الضرب ملي كيكون الضرب يعني ان 4 كتبقى كونستون و ك كتبقى كونستون ما كيتشتقوش. الاشتقاق اللي كنشتقوه هو ال اس 2، اشتقاق ال اس 2 هي 2 ال كلشي هادي الضرب. دونك 4 في 2 هي 8، دونك 8 ال ك. لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك كنشتقو ك يعني 4 كتبقى كونستون ما كتشتقش، ال اس 2 كتبقى كونستون ما كتشتق، اللي عندي الضرب الاشتقاق ديال ك هو 1 دونك مشات. شوفوا الفونكسيون ديال اخر وحده 8 ال ك و 0.5. لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال كنشتقو ال 8 كتبقى كونستون ما كتشتقش، ك و 0.5 كتبقى كونستون ما كتشتق، والاشتقاق ديال ال هو 1. لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك كنشتقو غير ك يعني 8 كتبقى كونستون، ال كتبقى كونستون، الاشتقاق ديال ك هو 0.5 ك 0.5 ناقص 1 يعني ناقص 0.5. دونك هادو بقات لنا اخر فونكسيون كتساوي ال ك اس 2 زائد ال اس 2 ك. دونك لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال هي الاشتقاق بارابور ا ال، دونك ال ك اس 2 هي ك اس 2 يتقال لواحد،
و ال أس 2 ك هي 2 ال ك. عندنا هنا الضرب. لا برودكتيفيتي مارجينال دوكا كتساوي ال ك أس 2 يعني 2 ال ك، حيت كنشتقو ك الصيغة ديال ك هي 2 ك و ال كتبقى كونستون. هنايا الاشتقاق هي ال أس 2. دونك السؤال الثاني هو نحسبو لو تي ام اس. قال لك ديدويغ لو تي ام اس. دونك كيستيون 2. هنايا لو تي ام اس تكنيك ال ك هو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك، يعني 6 على 3 كتساوي 2. لو تي ام اس تكنيك ك ال هو المقلوب ديال هذا اللي هو 1 على تي ام اس تكنيك ال ك، يعني كيساوي 1 على 2. بالنسبة لهادي لو تي ام اس تكنيك ال ك هو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على برودكتيفيتي مارجينال دو ك، يعني 1 على ال. دونك 1 على ال على 4. دونك هادي كتساوي 1 على 4 ال، حيت هداك ال ينزل لتحت. لو تي ام اس تكنيك ك ال قلنا هو المقلوب ديال هذا، المقلوب ديال هذا هو 4 ال. بالنسبة لهاد لا فونكسيون هادي دو كوب دو غلاس تي ام اس تكنيك ال ك، بالنسبة لكوب دو غلاس راه وريتكم الطريقة، قلت لكم ان لو تي ام اس تكنيك هو كناخدو الاس اللي فوق ال اللي هو 2 كنضربو في ك مقسومة على الاس اللي فوق ال اللي هو 1 كنضربو في ال. هذه الطريقة ديالو. حتى الا خدمنا بالبرودكتيفيتي مارجينال دو ال 4 تمشي مع 4 و1 ال تمشي مع ال، يبقى ليا 2 ك على ال. لو تي ام اس تكنيك ك ال هو المقلوب ديال هذا، يعني ال على 2 ك. لا ميم شوز بوغ هادي راه سيت اون فونكسيون دو كوب دو غلاس ال ك. قلنا الاس اللي فوق ال هو 1 تنضربو في ك على الاس اللي فوق ك اللي هو 0.5 كنضربو في ال. هادي راه نقدرو نديرو لها بحال هكا 2 ك ال، لان 1 على 0.5 هي 2 هي صحيحة. لو تي ام اس تكنيك ك ال هو المقلوب، يعني 2 ك على لا ال. بالنسبة لهذه الأخيرة هادي لو تي ام اس تكنيك ال ك هو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك هي ك دو ال ك أس 2 زائد 2 ال ك على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك هي 2 ال ك زائد ال أس 2. هادي ما عندها دير تبقى هكا. ولا برودكتيفيتي مارجينال تي ام اس تكنيك ك ال راه هو المقلوب ديال هذا. دونك هذا بوغ ليكزيرسيس نيميرو 5. Donc pour l'exercice numéro 6, ce sont des fonctions de production qui déterminent le TMS technique LK. Donc هذه fonction linéaire. الأولى راه fonction linéaire. نعطيكم ديريكت نكتبوا النتيجة. حيت الامتحانات كلهم كيسائين في المغرب كله. Le TMS technique LK هذه linéaire قلت لكم كناخدو الأس اللي فوق L اللي هو 1 كنقسمو على دونك le TMS تكنيك ال ك هو 1 على 4 ديريكسيون. هادي فونكسيون حتى هي تي ام اس تكنيك ال ك ديالها تحسبو صافي غيخرج ليكم 1 على 2 ال، يخرج لكم بحال هكا. هادي كوب دو كلاص باينه، قلنا الاس اللي فوق ال 2 كنضربو في ك على الاس اللي فوق دونك ال. حتى هادي كوب دو كلاص غتكون ك على ال. حيت ديما ملي كيكون كوب دو كلاص والاس اللي كيكون في ال هو نفسو الاس اللي يكون ك، راه كتكون تي ام اكس كيساوي ك على ال. هادي بوغ هاد لا فونكسيون هادي حاولوا تحيدوا الجذر. دابا باش نحيدوا الجذر راه الجذر كيساوي اس 1 على 2 ولا 0.5. يعني دابا هادي غادي نديرو ليها 16 ك ال. دونك هاد لا فونكسيون نبسطوها تساوي 0.5، يعني كتساوي نفرقو الاس، يعني 4 ك أس 0.5 ال أس 0.5. ديما ملي كيكون ك الاس اللي فوق ك كيساوي الاس اللي فوق ال، راه لو تي ام اس تكنيك ال ك راه كيساوي ك على ال ديريكتومون. هادي فونكسيون ليونتيف، هادي ديريكتومون تي ام اس تكنيك ديالها راه كيساوي 0 انديتيرميني. بالنسبه لهادو هاد الجوج هادو سون دو فونكسيون دو كوب دو كلاص.
ما يخلعوكمش. ديما الى عطاكم الين ولا لوغ كتشدوها ديما. انا نعطيكم القاعده دابا. عطاكم شي فونكسيون دايره بحال هكا، مثلا الفا الين دو ال زائد بيتا الين دو كا، ولا الفا لوغ دو ال زائد بيتا لوغ دو ال. هادو ما تخافوش منهم، هادو راه تي ام اس تكنيك ديالو، هادو راه كيتعتبر كوب دوغلاس. هو هاد الفا كنضربوها في كا، على هاد بيتا كتضرب في ال ديريكتومون. غير هاد المعاملات اللي كنضربو فيهم اللوغ ولا الالين. يعني هاد الفونكسيون الاولى هادي لو تي ام اس تكنيك ال كا ديالها هو كا على جوج ال، حيت قلنا كنشدو هذا كنضربوه في كا وهذا كنضربوه في ال. هادي لو تي ام اس تكنيك ال كا كنشدو هذا 6 كنضربوها في كا على 3 على ال، يعني كتساوي جوج كا على ال ديريكتومون بحال هكذا. هادي فونكسيون دو كوب دوغلاس. قلنا الأس اللي فوق أ هو 0.3 كا على 0.7 ال ديريكتومون. هادي غتحاولو تحيدو الجذر. دونك بالنسبة لهادو هاد الجوج هادو الأخيرين نشرحهم لكم. بالنسبة لهاد الجوج الأخيرين باش تفهمو مزيان. دونك نبداو بالاولى. هادي نحيد الجذر. ديما باش نحيد الجذر مثلا كيكون عندي جذر هكا ان بغيت نحيد الجذر كندير الاس ديال المقلوب ديال ان ديال هاد ان. يعني عندي لهنايا ال اس واحد على جوج لكل اس واحد على 4. هادي راه جذر اثنان راه معروفة، هي ك اس واحد على 4 ندير واحد على جوج بحال هكا. حيت من هذا راه نورمالمون راه كيكون هنا جوج غير مكيتكتبش حيت جوج مربع. دونك يعني ان لا كونتيتي كتساوي ال واحد على جوج واحد على 4 هي واحد على 8 واحد على 4 بواحد على جوج هي واحد على 8 كا واحد على 8. دونك لو تي ام اس تكنيك ال كا هو كا على ال. هاد فونكسيون دو كوب دوغلاس هادي راه باينه حتى هي. لو تي ام اس تكنيك ال كا يساوي الاس يعني جوج على 5 كا على واحد على 5 ال. وعاد تبسطو يعني 5 تنزل لنا و5 يعني 10 كا على 5 ال يعني غتخرج لنا جوج كا على لا ال. دونك هذا بوغ ليكزيرسيس نيميرو 6. نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 4. chaque fonction من هاد الفونكسيون هادو غنفيريفيو l'homogénéité ديالهم de la fonction de production on déterminer la nature de rendement d'échelle. المهم انا غنوريكم لي ميثود سامبل كيفاش تخدموا هادشي. pour l'exercice numéro 7 هو عندنا سوا لي فونكسيون دو برودكسيون سويفونت فيريفي l'homogénéité de chaque fonction. قلنا باش فيريفي l'homogénéité تقدروا تخدموا بلا ميثود ماتيماتيك اللي هي اف لي ام ال كا كتساوي ام اس تي في لا فونكسيون دو برودكسيون ال كا. هاد اصلا خرجنا بحال هكاك ياك. المهم نبداو بالفونكسيون الاولى اللي هي 4 ال زائد 6 كا. نحسبوا لها اف لي ام لي ال ام لي كا. دونك قلنا 4 هاد ال غنعوضها ب ام ال كلها ام ال زائد 6 كا غنعوضها ب ام كا. شنو غندير؟ غنعمل ب ام يعني ام أس واحد 4 ال زائد 6 كا. شنو كتلاحظوا؟ هي ام أس واحد وهذه هي اف لي ال كا لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك لا فونكسيون est homogène de degré 1. homogène degré 1 هذه pour هاد لا فونكسيون. pour هذه فونكسيون دو كوب دوغلاس قلت لك هادو كلهم فونكسيون دو كوب دوغلاس. قلت لكم pour une fonction de كوب دوغلاس هذه الاولى راه homogène والديغري دوموجينيتي هو الفا زائد بيتا. يعني بوغ هادي هي 0.2 زائد 0.6 كتساوي 0.8 يعني homogène ب 0.8. هادي 0.3 زائد 0.7 homogène بواحد
هادي 0.5 زائد 1 هوموجين ب1.5. هادي راه ديجا درتها قبيله، هادي راه عاودتها قبيله. هادي قلنا نحيدو الأس، لقينا ال أس 1/8 ك أس 1/8 ك أس 1/8، يعني هادي 1/8 زائد 1/8 يعني كتساوي 1/4 كتساوي 0.25. كلهم هوموجين حيت هما كوب دو كلاس، وديغري دوموجينيتي هو الاولى 0.8، الثانيه 1، الثالثه 1.5، الرابعه 0.25. اما الاولى دوغري 1. دابا لو روندمون ديشيل، السؤال الثاني، هذه الاولى لقينا ديغري دوموجين تي كتساوي 1، يعني روندمون ديشيل كونستون. هذه لقينا 0.8 يعني روندمون ديشيل ديكرواسون. علاش؟ لانه اقل من 1. هذه كتساوي 1 يعني روندمون ديشيل كونستون. هذه 1.5 اكبر من 1 يعني روندمون ديشيل كرواسون. هذه لقينا فيها 0.25 يعني روندمون ديشيل اقل من 1 ديكرواسون. دونك هذه الطريقه باش كنفيريفيو لي روندمون ديشيل ديال كل فونكسيون ديال لا برودكسيون. دونك دابا خدمنا ليكزيرسيس 4 5 6 7. دونك لا سيونس ان شاء الله بروشين غنكملوا لي زيكزيرسيس اللي بقاو، ومن غير حاولوا تخدموهم حيت هادشي اللي كيتحط في الامتحانات راه غير هادشي، باش لا سيونس بروشين نكملوا هاد السيري كلها، باش ان شاء الله مازال الحصه الجايه السيمانه الجايه نبداو ندخلوا الشابيتر ديال لي كود دو برودكسيون. الوغ ما فيش بزاف، نديروه دغيا ونخدموا تا هو لي زيكزيرسيس ديالو باش لي زيتيديون اللي عندهم لي مارشي اللي كيقراو لي مارشي يقولوا لي وعندي لهم دي سيونس ديال لي مارشي بوحدو. دونك الى اللقاء.